السلام عليكم، معكم محمد رينو. اشترك بالقناة وخلي like وخليكم مع المقطع. Fall Guys. الرحمن الرحيم. يا الله، باول مقطع كون نفوز. يجينا واحد منا انا اطلع له منه، يجينا واحد منا اطلع له منه. هذا ال mode لعبتي، mode خنفشاري. اغلبهم كلهم هسه اتصلوا لي. واحد، اثنين، يلا، وينكم؟ ما تروحون من يمي. منا منا منا. تعال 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 تعال، صلوتي، تعال. طبعا شباب تاخرنا كلش هواي والله. شاس احنا فايزين. انا الاول، انا اول، انا اول. ان شاء الله من هنا نمزي. ايه، منا عبور. يلا يلا، منا اقمز، منا اقمز، منا اقمز. طبعا شباب انا مو الاول واحد، بس سادس واحد. هذا اول بداية فزنا فيه. نقول يا الله، يلا يلا. ما شاف هذا ال mode، mode جديد طبعا، يمكن شايفه يمكن لا. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، انا اول واحد، ما حد يغلبني. والله جيت اناليس. مو جديد، خبر. يلا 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 يلا. وي. انا السابع، دائما السابع، مثل رقم الدون. انا سبعة واخفض، انا سبعة. يلا شارد من غسو غسو ما عليك. واي. قنبلة. يلا موتوا موتوا بالدجاجة، ما تموت، ايش منتظر؟ مع الأسف، مع الأسف أنا أخسر. ليش؟ عبور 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 عبور. أنا أول طبعا، ما حد بيقدر لي، أقوى لاعب أريد. يا خبثاء، يعني يلصية. طبعا وصلنا لنهاية هذا المقطع، يا رب عجبكم، تخلوا like واشتراك ومع السلامة.